السلام عليكم، انا مواطنه من الجزائر. خدمة، سكنه ما كاش. واحد يحب يتزوج في هاد البلاد يتزوج باش يتمرمد وباش يتلق وباش يجيب دراري. انا عايشين عيشه ضنكه ما كاش. انا بابا ضحايا الارهاب، الفراق ما رفتها عليه. تربيت يتيمة في الجزائر، ما دارت لي والو الجزائر، ما خلات لي والو، ni بابات ni دار ni سكنة. عندي يما مريضة كارية ب6,700,000، الخدمة ما كاش. من داك تقعد تخدم تلحق حتى الليل، الناس تولي تشوف فيك نظرة انا. stopez stopez يا.